متابعينا الكرام، فستان القصير، فستان القصير النساء، القياسات من 36 يلبس لل 44، 36 لل 44. جسر موديله، هذا موديله قصير دقم كلوشه من هذا السريج. هذا اللون الاول، هذا اللون الثاني، عند الفانوس متوفر. وهذا المشمشي مالته، شوف حزام يجي ودقم على طوله، كله دقم. وهذا الوردي مالته عند الفانوس، والقياسات 36 لل 44. وهاي نفس الثاني طبعا تشجيرات، تشجيرتين، هذا يجي لون واحد فقط تشجيره هاي، وهاي التشجيره الثانية تجي لون واحد منه. الوردي، الوردي ها ما صورنا؟ لا. هذا الوردي اعتذر ما صورته. هذا الوردي مالته، الاخضر صورته. Small، medium، large، X large، اربع قياسات.